هاي الحلقة صراحة وترتني واحنا بنصور فيها لأنه شوي تبهدلت فيها كتير، مش شوي. هو ستاند اب كوميديان، واحد من مؤسسين شركة خرابيش، هو كمان كاتب وبروديوسر وفاشينيستا. بس الطلعة اليوم كانت مع رجاء قواس. بس بلشنا. شو بتسمي حالك؟ انت بروديوسر ولا ستاند اب كوميديان ولا انفلونسر ولا ممثل ولا كاتب ولا شاعر؟ شاعر؟ انت كنت تكتب شعر؟ هذا في الطفولة. طيب وكنت تكتب اغاني برضه؟ مش كتبت لهاني متوسي اغاني؟ أغنية مش أغاني. اه. أنت بتسألني من أنا؟ أنا أنا اللي طول عمري بصدق كلام الصبر في الموضوع. أنت وجهة نظرك لما بتسمع اسم رجاء قواس انسى انك بتعرفني. اول اشي بخطر ببالك انا مين، انا ايش؟ ستاند اب كوميدي يمكن. طيب خلص عشان انتو او، مع انه مش ستاند اب كوميدي انتو او. خلص انا موافق. انا يعني انت شوفني بالطريقة اللي انت حابب تشوفني فيها. انا بالنسبة لي بسوي الاشياء اللي انا بحبها وبحس اني لازم اسويها في وقت معين، وزي اي كائن بشري مرات اوفق مرات لا اوفق، عادي يعني. بس اهم اشي بحبه وبحمد ربي عليه انه اللي ببالي طبعا طول ما بنحكي عن اشياء صحيحة يعني بعملها وتعبر عني الى حد ما او الى حد كبير. بحب الستاند اب كوميدي طبعا، وبحب التمثيل الكوميدي اللي له علاقة في الكوميديا. التمثيل بشكل عام اني بحبه او ما بحبه صراحة ما بعرف، بس بحب اللي هي جزئية انه التعبير عن النفس. انه مرات مثلا في قصة معينة حتى لو مش كوميدية مرات بحب اكون جزء منها اذا كانت القصة حلوة. بتمنى اكون جاوبتك او حليت لك شوي من تساؤلاتك. صراحة تساؤلاتك انا مش سائل فيها صراحة، بس انا حاولت بس حاولت تجمل الموقف. لا مش اجمل يعني، ما اجاريك يعني وهيك واخذك على قد عقلك. لا انا بالنسبه لي انا يمكن بعرفك قبل حتى انتو، لانه كنت اسمع صوتك. كنت تسمع بالمنام صوتي؟ كنت اسمع صوتك. بالايش؟ بالمنام. بالمنام تسمع صوتي؟ هذا انت شو بسموك؟ مبشر. ايش بسموهم؟ مش مبشرين اللي ربنا كاشف عنهم الحجاب. ايش اسمهم؟ الاولياء، اولياء الصالحين. لا كنت اسمعك من ايام على راسي وراج ومنون، وبرضه من اغنيه خروفي خروفي لابس بدله. بس انتي احكي ببلاش ولا يهمك مصروفي. يعني الناس كلها كانت تعرفها، بس ما حدش مش كتير بيعرفوا انه انا انه يعني انت عم تغنيها. هلا شوف انا مش مهتم بالغنى، يعني مش مهتم اكون انا بغني. انا ما بحب مثلا مرات اكتب اشي والناس تغني. هلا انا عملت كم من اغنيه كوميديه او ما يسمى الكوميديا، هيك اكون قاعد ايام خرابيش ومتسلي ونكتب، وكان في يعني كانت الاجواء ايامها كلها لذيذه والظروف مختلفه، والبيئه بهذيك الفتره بخرابيش كانت بيئه سبحان الله. يعني لما تجمع انت هدول الناس اللي بيحبوا بعض ودمهم خفيف مع بعض وكذا، ان شاء الله نكون كنا دمنا خفيف بصير عندك طاقة حلوة من جوا. يعني واحد بيرمي كلمة من هون بتفتح عليك باب معين من هون. البيئة كانت كتير حلوة، والشباب كانوا متحمسين، مش بس الكوميديانز حتى الموظفين التانيين. كنا عم نبني قصة كلنا مع بعض، وكانت البيئة إيجابية جدا بتلك الفترة إلى آخره. ف يعني كله لف على بعضه سبحان الله. يعني لأنه كنا في شركة كان في كتير ناس مبدعة مع بعض. هلا في ناس كان بينه وبينهم اختلاف وجهات نظر، بس ستيل مجموع الكونتنت اللي كان يطلع كان الحمد لله معبر. نسبة كبيرة منه كانت راقية وحلوة جدا. انت بتعرف الاسماء كلها يعني. وائل عتيلي وعمر عبد الله، الشباب كلها. وانا كنت تحديدا كنت احب اعمل شغلة اللي هي باب الشركة على الشارع ومعروف. مين ما عنده فكرة، مين ما عنده كذا، تعال قدم. هلا في افكار ما كانت تعجبني بطبيعة الحال. طبيعي، مش كل افكار. برضو كانت في مواهب انا بوجهة نظري كإنسان ايش ممكن نسميه مسؤول
بمعنى المسؤوليه اللي هي انك اللي هي الضغط، مش انه مسؤول واو يعني. انت ناس مأمنين عليك حاطينك في مكان، لازم اكون ماخذ هذا المكان بطريقه جديه وامانه. خلينا نحكي في ناس كنت احس انه لا ما بيمشوش مع التوجه تبع خرابيش في ذلك الوقت. هلا ممكن هدول في اماكن تانية ابدعوا، ممكن وممكن لا، فما كانش فيها شخصنه يعني. انا عمري مثلا ما قلت لواحد لا انا بطيء كاش، مش هيك الامور بتصير. هي بالاخير افكار. والله وان جبرت اشتغل مع كذا كذا هذا بطيئهم مش بس افكارهم كنت تحبها. مين هم؟ اللي ما كنت تطيقهم. لا ما كنتش احبها، كنت احترمها. انا بحترم الافكار. هلا حبيت ما حبيت هذا مش شغلي، انا ما بنتج لي، انا بنتج للناس. اوكي. انا مش دوري احب وما احب، انا بنتج للناس، الناس تحب وتكره. انت قاسي القلب واحكامك جارحه. خلينا نشوف عنهم. في كرك في 2 كرك بس هذا تصدق. طب ليه انت لما حكيت مع مش عارف هندي باكستاني كذا ليه لوجت تمك بالاكسنت؟ وليه نوع كرك ما في كرك ليه لوجت؟ مش عارف بفهموش لهجتي يمكن. ليش انت بتفترض انه بيفهموش؟ قلت له في كرك. شو قلت؟ لا بس انت في كرك بتصير تعرف لما تعيش هون بعد فتره، خصوصا لما تعمل كافتيريات بتصير. انت قصدك تزلني وانا مش عايش هون؟ اذا مش قصدي. انت لا بتعلم علي يعني؟ لا بس قصدي بعد فتره بتصير خلص هيك لا شعوريا تحكي بالاكسنت تبعهم. شكرا ارباب. ايش يعني ارباب؟ يعني مدير يعني. ارباب يعني مدير. عشان اطلع زاكي بس. اشرب انت الاول. بده سكر. انت عارف انك حتسوق شوي لسه. انت عارف انه رايح على المطار مش راح انزل وانا قابع حالي شاي وبلاوي زرقاء. دونت كوري بليز. وانا بشرب الغي صوت الشرب من المايك لانه حق بكون عامل هيك وحيطلع صوت تعرف قد ايه حلو انه انت يكون ربنا هيك ييسر لك لفتره من حياتك ناس تآمن فيك، خاصه وانت نفسك مش متاكد انه انت مش متاكد من حالك لسه. يكونوا هم معطينك مجال اتليست تتاكد من حالك. يعني انا شايف فيك شيء تعال نتاكد منه مع بعض، الله اعلم، او بجوز يكونوا حتى متاكدين منه وانت لسه مش متاكد منه. مظبوط. يعني انا ما بعرف مثلا انت تحديدا في الزمانات تدربت عندنا في خرابيش عن طريقي صح؟ يعني هذا الاشي بحبه، انه انت في يوم من الايام حاولت باي طرق من الطرق الممكن اللي متاحه لك بهذيك الفتره واستثمرت في بني ادم وطلع استثمارك في المكان الصحيح. هذا شيء جميل انا بحبه. ارجع هلا حروح على عمان الله ستر انك ما قرطتش لساني اليوم بالشباك. انت القصه هاي بتستحي منها كثير يا جماعه. هذا غبي، وغبي هاي انا بمدح، انا هيك بهين. انا لما احكي غبي انا بهين الاغبياء فيه. مره انا عادي مطلع راسي من الشباك، مطلع راسي زي اي واحد مطلع راسه من الشباك، سكر علي الشباك وقرط لساني وقرط راسك من الشباك. يا زلمه اي حدا بيطلع راسه من الشباك يا زلمه، الطبيعي اطلع راسي. بعدين احنا صافين وانا عم بحكي مع واحد ورا قال بقول لك انا ما شفتك، انا عم بسوق ولك ما كناش لسه بنسوق. كنت بحكي مع ايامها مع الله يسهل عليه الجبور. فهاي قصتي مع رجائي قصه ان شاء الله تعجبكم الحلقه. جود نايت.